السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أيوب من قناة افترينا جرافيك. نشكركم على تفاعلكم الفيديوهات الأخيرة، وهذا وصلنا 13,000 مشترك. شكرا جزيلا. هذا حسابي على تويتر، وهذا حسابي على باتريون، وهذا حسابي على انستغرام. Please support me if you want. تقدر تعاوني اذا كنت حاب تشوف حاجة جديدة ولا كذا. تلقى حسابي على انستغرام، وهذا حسابي على باتريون، وهذا حسابي. خليني نشوف واحد ال workflow، واحد الفيديو مليح سموه pick your weapon عن طريق فيكتور. هذا عاد واحد الفيديو مليح كنا نشوفه مع بعضنا. هايل هايل هايل. نروح السينما كادي نخدمو workflow كيما هذا، يعني نوريكم طريقة. أول حاجة نجو هنايا، دير ربعة، أرواح جيت front، أرواح ال pen tool هكذا. هذه نقطة صفر هكذا، هذه نقطة صفر، هذه واحد، هذه اثنين، وهذه ثلاثة، هذه أربعة، هذه خمسة، هذه ستة مثلا على سبيل المثال. okay كما هكذا خدمنا واحد ال cube مثلا، هذه كنا هذه رقم صفر، سموه هذه cube line، cube point، cube point 1 مثلا على سبيل المثال. نجو هنايا نديرو مثلا هكذا، كبر X Y، كبر فيها شويه هكذا. اروح هنايا دير واحد 60 مثلا. okay جي هنايا كما هكا خدمنا اول طريقه. اول حاجه روحنا لل null object ثم اكسبريسو ماين، هذا نطلعهم للزوج هنايا وجيبهم هنا. جو programme دير اكسبريسو. اكسبريسو هذه خدمتها مليحه وسهله في نفس الوقت. اروح تشوف اكسبريسو، جيب هذه يسموها cube mine، يعني النقاط هذو بنتحكموا في هذه الدويرات هذو. okay جيب هذه هكذا، زيد هذه الدويرة، جيب طلعها لهون هكذا صح. وش نديرو هنا؟ okay تعال هنا اكتب point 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 هكذا. والله اروح هنايا، شوف نح هذه باه تجيك ساهلة. اروح اكسبريسو جنرال، اروح point، والله اروح هنايا اكسبريسو general point. okay جيب هذه هنا point. كان عندك هنايا object هذه، اروح دير object هكذا، يعني ال object تاع هذه في نفس الوقت نتحكموا في النقاط هذه. دوك نوريكم كيفاش object نربطها مع هذه. okay هذه النقطة، هذه النقطة سموها صفر، نقطة point index، يعني يقصد لك في هذه. وراه هنا راه استنى تشوف console، ولا مش console يا ربي، وراها الله غنسيت هذه. هلا خلينا منها بعد نوريكم كيفاه. شوف هذه راك تشوفوا هذه النقطة هذه، شنو نديرو هنايا؟ هذه دير قبل ما نوريكم النقطة هذه، اروح الاكسبريسو جنرال، اروح هذه، اروح vector هذه. okay هكذا. شوف هذه جيبها هنا point، هذه جيبها هكذا. اروح ال radial هذه تاع ال radial هذه، هاك تشوف ال radial هذه جيبها هنايا، نديروه مثلا. وراح تشوف دقيقة برك، وراه هكذا سموها هذه. وشن هي هذه دي تروح هكذا، دي تروح هكذا. وشن هي؟ نجو هنايا دي تروح هكذا X X، ورا اربط X هنا. okay لو كان تشوف ال X هذيك كيف تكبر. okay شفتوا هنا الدواره كيف تكبرها صح. هذه النقطة لازم نحطها عند هذه. okay شو دير هنايا؟ ورا استنى تشوف هذه، سموها النقطة هذه ايكغيك ايكغيك ايكغيك. اروح تشوف هنايا ايكغيك، ورا ايكغيك هذه هكذا، ايكغيك جيب ايكغيك هنايا. okay لو كان نديرو النقطة هذه، شوف لو كان ندير النقطة هذه تكبر ما في نفس الوقت. okay، هذه كما قلنا، هذه قلنا رقم، هذه نقطة 0 تبع هذه. okay صح. واش نديرو؟ هذه نسميها 0 0 0، هذه نسموها 0. دير duplicate، 7 7 1 2 3 4 5 6 7، هذه نسموها 1 2 3 4 5 6 7. خلينا نقص الموسيقى بالك من تجينا copyright ولا حاجة. دقيقة برك. okay 7 صح. هذه لازم نديرها، هذه نديرها duplicate 7 مرات. هذيك شفتها بندير، دوك نوريكم علاه. 1 2 3 4، دير contrôle، تعود دير contrôle وهبط، 6 7. okay هذا نجيب هنا. شوف هذه سموها نقطة 0، هذه نقطة 1، هذه نقطة 1. okay هذه نقطة 1، هذه تشوف فيها هسه تشوف راه هذه نقطة 1، نسميها رقم 1 هذه. okay هذه رقم 2 2، هذه 3، هذه 4 4، هذه 5، هذه وراها 5، هذه 6 6. سندير هذه 7 وقيل 7، هذه نديروها 7. okay شوف هذه بلا ما تدير شوف تعاود من جديد، اروح شوف هذه رقم 0 1، جيب 1 هنا، هذه جيب رقم 2 هنا. okay هذه 3، جيب رقم 3 هنا، هذه 4، جيب رقم 4 هنا، 5 6 7. okay 7 صح. شو قاعد تحول هاد مثلا هاد اللي وراها 7، شوف وراها 7، هذه شوف تهبط معها. okay تهبط معها صح. وش نديرو دوكي؟ هذه انا عرفنا كيف نديروها. نروح هذه نديرو soft مثلا، soft هكذا، كندير soft هكذا. شوف هسه تشوف soft هكذا. رجعنا كيس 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 كيس. هسه نشوف هنايا، اروح هنايا رقم، هسه نشوف هكذا، هسه هكذا. okay هكذا. okay هذه مثلا على سبيل المثال هكذا، وهذه طلعها فيها شوية. okay هذه جيبها هون. هسه نشوف هكذا، وهذه هكذا. هسه اروح هنا NP، شوفوا الخطط هذون نسقمهم. راح دير هذه، دير وراها بالضبط هنايا هكذا مثلا هكذا. هذه قاعد ندير لها، نديرو bevel مثلا على سبيل المثال، bevel هكذا. ما جاتش. هسه نشوف هكذا، ندير connect. هسه connect، هذه نديرها في connect، هذه نديرها connect باش ندير bevel. ما جاتش. okay خلينا من هاي صح. هذه وراها هذه مثلا. لو كان نشوف الفيديو، لو كان نشوف الفيديو هذا، لو كان نشوف الفيديو هكذا كما هاك شفتوها. خلينا ندير كاس مرة الأولى كما هذه نسميها original. هسه ندير duplicate هذه صح، وراها هذه. استغفر الله يا ربي. هذه شندير؟ اروح لهكذا، حبس هذه، نخدمو هذا الكاس هكذا هكذا، هذا نطلعوه هكذا، وهذه النقطة، هذه النقطة جيبها لهون. okay مثلا هكذا، هذه جيبها لهون. okay انا نعطيكم على سبيل المثال هكذا. هذه رقم 1، نزيدو رقم 2 هكذا، هذه رقم 2 هكذا. شو دير؟ اروح pos map، pos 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 map هكذا، دير point، نقص نحسب هذا، جيب هذه هكذا. okay هكذا. لو كان ندير animate، okay هكذا صح. هذه نعرفناها، نهبط نرجعوها كما كان، نزيدو هذه، ندير duplicate، نح هذه، نح هذه، جيب هذه هنايا وراها رقم 3. هذه نديروها نديروها كما الكاس هذا هكذا، كاس هذا. okay نجي هنايا وراه كاس كما هذا كنديروه. نجيب هذه هكذا، هذه جيبها هكذا، هذه جيبها هكذا، هذه جيبها هنايا. هذه جيبها طلعها هكذا مثلا على سبيل المثال. okay وهذه جيبها هكذا. okay صح. لو كان هذه سموها رقم، هذه رقم، نمحي هذا، نجبد هكذا، دير edit، جيب هذه هنايا هكذا. لا استغفر الله يا ربي، هذه نسموها 3. okay 3 جيبها هنايا. ندير animate، شوف هكذا، استنى نشوف هكذا هكذا، الأولى وهذه 2. okay مثلا على سبيل المثال. okay نزيدو رقم 4، 4 هكذا، 4. نمحي هذه ونخلي هذه ونشوفو كيفاش نخدمنا. خلينا نمحي هذه 4 كيفاش. هذه نجيب كاس هكذا، ونجيب هذه هنايا هكذا، نجيب اصبر تشوف هكذا، نطلعها شوية دقيقة برك هكذا. كاس عود كما هاك، هذا هو الكاس والله يعلم. هكذا okay غادي نشوفو هذه نسموها 4. animate edit، ندير 4 هنايا. okay 4 4، دير animate. خلينا نشوفو شنو خدمنا. نح هادي نشوفو هكذا، شفتو؟ هاسنا تشوف نحو هكذا، نحو هكذا، ونحو هكذا. باش يبدا الفيديو يبدا بهاد الحركة، يبدا بهاد الحركة هادي. خليها معاك هكذا. شحال كاينه frame؟ شحال كاينه frame؟ هنا نديرو 30 frame. okay 30 frame، 30 frame، 30 frame تحول هكذا. okay تحول هكذا. okay هذه هكذا هكذا حتى 30 frame. لا مش هكذا، هكذا هكذا هكذا. نزيدو 5 ثواني و5 فريمات هكذا هكذا حتى 40. نزيد 40 شنو هي؟ يتحول هكذا، يتحول هكذا هكذا. هكذا باش نزيد 5 فريمات هكذا. اروح هنايا 60، تشوف هكذا حتى original original، هكذا هكذا وهكذا. okay، هسه نشوف. okay، ان شاء الله استفدتوا من هذا الدرس، واراكم في درس قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.